عشان جيتك وشوفتك يعلك بعدنا. والله اني اشتقت لك يا الصابر، وان والله لو ما جوني الضيوف والله اني طالعين يمك كلنا. هذا بعده ما تغدي هالدنيا. الله عافيه عافيه الحمد لله والشكر. صابر ايش وقع بالله الحديقه تصبر عنها بالله يا صابر؟ انا والله ها؟ أه؟ يا اخو كان بقى ان شاء الله من الجمعه ذي وراء يضبط باذن الله باذن الله. ناقه ها؟ ناقه في الباكي. والله صح يا الله.